سلام سلام، معاكم هبه. اليوم جبت لكم recette سهلة مهله تقتل بالبنه تاع قطايف، ولا نسموها ماشي recette، هذه اعاده تدوير تاع العجينة اللي تبقى لنا من البقلاوه، نديرو بيها ستي صغير كيما هكا تاع القطايف. حكمت هذا ال moule الاسطوري اللي كان داير حاله في les réseaux sociaux، دهنته مليح مليح بالسمن اللي كان دايب، واللي ما عندهاش السمن تخدم هاد ال recette غير بالدهان وتجيكم بنينه. حكمت هذوك الحواف اللي يبقوا لي من البقلاوه، وانا كنت déjà كنت حلتهم بالحلال، راني نحل فيهم هكا، راني صبتهم رقاق. اذا كانوا عندكم مخشان عاودوا حلوهم بالحلال مليح حتى يولوا رقاق باش القاعدة ما تجيناش خشينه بزاف. في هاد القطايف نسحقوا القاعدة لازم يكون فيها 6 تاع الطبقات. غادي ندير 3 طبقات، ندير شوية تاع السمن دايب ونكمل 3 طبقات اللي بقاو باش نتحصلوا على 6. كملت 6 طبقات تاوعي، القاعدة راها واجدة. دروك نروح نوجد الحشو. الحشو عندي كيلت بالفنجال، درت 3 فناجيل ونص تاع كاوكاو محمص ومطحون شوية خشين، درت معاهم فنجال قل ربع تاع السكر، درت شوية تاع la vanille en poudre، درت شوية تاع القرفه، خلطت هذوك النواشف ونزيد معاهم 3 مغارف صغار تاع السمن اللي يكون دايب. ودائما نقول لكم بلي اللي ما عندهاش السمن تخدم هاد ال recette غير بالدهن، ثاني غادي تجيها بنينه. نخلط مليح بيدي ونلم هاد الحشو بالمزهر، ما غاديش نلموه نردوه farce، غادي نديروه كيما تاع البقلاوه، نديروه مرمل ونحسو بالكاوكاو تاعنا مندي مليح بالمزهر. نحط الحشو تاعي فوق هذيك القاعدة تاع العجينة اللي درناها، نخدمها كان étaler الوجه بيدي ونحكم القطايف نديرهم على الوجه الفوقاني. هذه تدبيره دائما كي ديروا البقلاوه كاع يبقوا لنا هذوك les chutes وكاع نقيسوهم. خير من نقيسوهم غادي نديرو بهم recette واحدة اخرى، انا نخدم بهم يا القريوش يا القطايف على حسب شي يكون عندي، وهكا تولوا درتو زوج تاع les recettes au lieu واحدة. حكمت القطايف تاوعي درت لهم شوية تاع السمن دايب، شوية برك ما كثرتش، غادي نحلهم بيدي parce que غادي نزيد ندير السمن من بعد. حليت هذوك القطايف، حليت هذوك التكتلات اللي يجي فيهم، وندير فوق الحشو غادي نعمر مليح كمية مليحة تاع قطايف تغطي لي كاع هذاك الوجه، ونخدمهم هكا بيدي. انايا شفت هذيك الجهة خاصني فيها شوية، غادي نزيد وندير السمن تاني دايب نديره فوق هذوك القطايف باش كي ندخلوهم يطيبوا ما ينحرقوش من الوجه ويدونا تحميره شابه. نديرو هنا كمية مليحة تاع السمن. دروك غادي نسقم هذوك الزوائد هكا بالظهر تاع الخدمي، ندخل كاع دوك القطايف اللي يكونوا خارجين منهم باش ما ينحرقوليش، وال moule تاعي تاع القطايف يجيني شكل تاع شباب. ونقطع الحبات تاع القطايف هنايا، غادي من بعد نعاودو نقطعوهم، بصح هذه خطوة ضرورية même باش هكا طيبو تاع سال يدخل حتى لتحت. طيب القطايف تاعي في four يكون déjà مشعول من قبل، نطيبهم مليح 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 من التحت باش القاعدة تاعنا طيب وما تقعدش معجنه. ومن بعد نشعل عليهم الفوق يدو هاد التحميره الشابة ونعسلهم directement وهما حاميين. هنايا درت العسل مع كمية مليحة تاع المزهر، القطايف يبو بزاف المزهر، بيتهم ليلة كاملة عاد باش جيت نقطعهم حتى شربوا لي القطايف كاع هذاك العسل والمزهر، عاد باش نجي نقطعهم ونبلاصيهم في les caissettes. انايا غادي نعاود نقطعهم. شوفوا هاد القطايف جاو بزاف بزاف بنان، ريحتهم راه ما تامنوش، ريحه المزهر مع ريحه القرفه تاع la farce. شوفوا هاد القطايف بزاف بنان، وقلت لكم ساهلين ماهلين، ما درت لهم عجينه ما والو، ودرت deuxième recette. هذه هي ال recette تاع اليوم، نتمنى تسيوها وخلوا لي رايكم فيها في les commentaires.